انت بتحبش الافلام القديمه ولا ايه؟ لا يا حبيبتي انا بحب كل حاجه قديمه عشان كده احنا متصاحبين. جد وتيتا قاعدين معانا ولا ايه؟ فاكر لما كنت قاعده بغني لك سؤال على الطريقه دي بقى؟ ايه يا عيني؟ ايه ده دنيا؟ رد عليا وقولي لي ايه ده؟ ايه الوصف ده؟ انتوا جايبينها انت ايه بتجيبي شغالتك من فور سيزون ولا ايه يا عم؟ ايه عاجباك؟ شغاله ايه يا عم ده احنا اللي شغالين. الفها لك في ورقه ولا ايه؟ اه الفها لي. لو على اللف الفها لي بصراحه انا مبسوط جدا. مش دي الفلوزه بتاعتك يا دليل؟ اه هي. كلها من نفسنا بقى اللي انتوا فيها دي في ايه؟ ايه تحب نلبسك ولا دي البقول؟ اويا طب قومي كده البسي اويا وتعالي شوفي هتبقي عامله ازاي. عمر اتلم بجد يعني مش مكسوفين من نفسكم شكلكم والله شكلكم انتوا اللي بتشتغلوا عندها على فكره. هذا الحلوه دي سلام يا بنتي ربنا يسترك يا رب. رضا انت مش مردانه يا حبيبتي؟ ده الجو حر جوا على الاول برضه على الاول. رضا بقول لك ايه ممكن تجيبي لي معاكي بس سكر؟ ما السكر موجود يا عمر. لا انا عايز السكر اللي هو الصغير المربعات ده بيبقى حلو كده من عينيا. حاضر كم مربع بقى كده؟ بقول لك ايه بتقول لك الجو حر على الاول مكاوي خالص لمي صاحبك. نعم دولي بقول لك ايه خير انا عايز اتكلم معاكي. انا راجل محترم. تستهدي بالله كده وادخلي جوه كده سرحي شعرك شويه. اسرح ايه شعرك كده؟ هزبيه شويه من هنا كده. اسرح شعري؟ اه من امتى وانت بتحبي شعر مسحلي؟ مسحلل بحبه. تدخلي سحلي ليه؟ تدخلي والله تسحلي وتعالي وشوفي انا هبقى معاكي عامل ازاي. هبقى حاجه ثانيه خالص. شفتي الكيكه جت اهي الكيكه جت اهي. ربنا يسترك يا بنتي. في ايه مالك بلاش النفسانة بتاعت البنات دي؟ في ايه عشان شغاله يعني؟ لا حبوها حبوا الناس مفيش حاجه. كان ممكن ربنا يطلعك على فكره شغاله زي القمر كده. خلاص اوفر قوي بقى اللي انت فيه. خلاص على فكره انت لو ما سكتش مش عارفه انا هعمل ايه. قول له بيتفرج على فيلم. هنقفش بقى ودراما وقفش وكده. حاجم انا بجهز لبنتي ليلى والبنت لما تكون وحيده بتطلع فيها قوي. يا وحيد كفايه. في ايه يا بنتي انت هتغني منها ولا ايه؟ دي في الاول وفي الاخر شغاله. طب والله كويس ان انت عارف انها شغاله. خلاص يا دليله دي رضا يعني. اتفرجي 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 افلام اهي عربي ابيض واسود ودراما بقى ونكد ها وحاجات جميله من اللي بتحبوها. اتفرجي. كمال الشناوي. طب اهو شوفي بصي الشغالات بصي الشغالات زمان كانوا حلوين ازاي. والله دي علامه على فكره. يا عمر بطل استفزاز. على فكره مش مستفز بتكلم بجد والله. قابل حلو قوي. يعني عايز نعمل لك شغاله يعني؟ اه اه ادخلي اعملي شغاله. طب اعملي شغاله والله والله حلوه قوي. يا قليل ادب. طب ادخلي والله تقمصي دور شغاله سمرة كده زي القمر كده وشوفي انا هبقى معاك عامل ايه. عمر ما تستفزنيش تاني. مين بقى الشغاله دي؟ مين اللي عامله دور هايل على فكره. بصي بصي بصي, بصي تمسح ازاي؟ يعني المسح ده بتاع زمان مختلف جدا. ده المسح الجميل. خلاص لا خلاص لا معلش معلش. هو انت مش اديتيها ليا؟ اه معلش غيرت رايي عايزه اديها لواحده صاحبتي. تأمريني باي حاجه تاني؟ اه يبقى حطي حاجه على شعرك. شعرك كله وقع في الكيك. حاضر اي اوامر تاني؟ لا